السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي إن شاء الله هنكمل اللي بدأناه في الفيديو الأول في كلامنا عن بارت 1 لما كنا بنتكلم عن حاجة اسمها الاتش فاك، وقلنا إن هو بينقسم لقسمين رئيسيين، حاجة اسمها الاي سي وحاجة اسمها الفنتيليشن، ومش هنتكلم عن الهيتنج. اتكلمنا في الاي سي عن حاجة اسمها دي اكس سيستم في الفيديو الأول. الدي اكس سيستم ده مراجعة سريعة كده، كان معناه ببساطة إن أنا باخد الفريون بطريقة مباشرة ببرد بيها الهواء اللي أنا عاوز أكيف بيه المكان اللي أنا قاعد فيه، عشان كده كان اسمه دايركت اكسشينج سيستم. وكان بينقسم لثلاث حاجات، حاجه اسمها السبليت يونت ودي كانت بتستخدم في الاماكن الصغيره، حاجه اسمها الباكج يونت في الاماكن المفتوحه اكتر زي المولات والحاجات دي، حاجه اسمها الفي ار اف، الحاجه دي كنا بنستخدمها في الاماكن اللي فيها مكاتب كتير او اوض كتير جدا، وكل الاوض دي محتاجين نكيفها، فعشان كده كنا بنستخدم حاجه اسمها الفي ار اف. دلوقتي ان شاء الله هنتكلم في الفيديو دوت عن حاجه اسمها التشيلد ووتر سيستم. يعني ايه؟ يعني انا باخد الفريون ببرد بيه ميه، والميه دي هي اللي باخدها ببرد بيها الهواء بعد كده في المكان اللي انا عاوز اكيفه. طيب النظام ده بينقسم لحاجتين رئيسيتين، حاجه اسمها الالكتريك وحاجه تانية ميكانيكال، فاحنا هنعمل فوكس على الالكتريك. الالكتريك دوت النظام ده بينقسم لقسمين رئيسيين، حاجه اسمها الاير كولد وحاجه اسمها الووتر كولد. طيب والديستريكت ده معناه ايه؟ هو بالظبط شبه الووتر كولد بس حاجه على كبير شويه. فيلا بينا بقى نشوف كل حاجه من دي معناها ايه وبتتغذى كهربيا ازاي. زي ما اتفقنا هنمشي بنفس الكونسبت اللي احنا كنا ماشيين بيه. اول حاجه هنتكلم عن المعلومه بشكل عام علشان حضرتك تفهمها وتفهم التغذيه الكهربائيه كان ايه سببها، بعد كده ندخل على الجزء اللي يهمك الكهربي اللي هو التغذيه الكهربائيه، ولو في ملاحظات هنبدا نقولها ان شاء الله. يلا بينا نبدا. خلاص زي ما اتفقنا ده كده تحصيل حاصل اللي لسه قايلينه دلوقتي بالظبط. خلاص كده زي ما اتفقنا التشيلد ووتر سيستم معناها ان انا باخد الفريون ببرد بيه ميه، وبعد كده بنقل الميه دي لمسافات بعيده ببرد بيها الهواء اللي انا محتاج ابرده. طب الكلام ده ليه؟ الكلام ده علشان الفريون لما بيمشي مسافات طويله بيحصل لوسز في درجه البروده بتاعته او في عدم احتفاظه بدرجه البروده بتاعته، فكده في مشكله. علشان نتفادى المشكله دي بنستخدم الميه ان انا ببردها عند الفريون وبنقل الميه، لان احتفاظ الميه بدرجه حرارتها او بدرجه برودتها اكتر بكتير جدا من احتفاظ الفريون بدرجه برودته او بدرجه حرارته. فيلا بينا نبدا. اول حاجه هنتكلم فيها زي ما اتفقنا هناخد النظام الالكتريكال وهنتلاشى النظام الميكانيكال الثاني. اول حاجه عندنا حاجه اسمها الاير كولينج. فاكرين الدياجرام اللي كنا اتكلمنا فيه قبل كده في الدي اكس سيستم اللي هي السايكل بتاعه الفريون؟ السايكل دي شبهها بالظبط مع اختلاف بسيط جدا. احنا هنا زاد عندنا ان انا باخد الفريون ببرد بيه ميه، وباخد الميه دي بنقلها مكان بعيد ببرد بيها الهواء. طب يلا نمشي مع السايكل واحده واحده. اول حاجه في السايكل الكمبريسور. الكمبريسور ده كان بيعمل ايه؟ كان بيضغط الوسط اللي انا ببرد بيه سواء كان فريون او غيره. بدخل بعد كده على الكوندنسر. الكوندنسر دي كانت مرحله ابتدائيه لتبريد الفريون عشان اخد منه اعلى كفاءه، بدل ما كان داخل ب 80 بيخرج من الناحيه الثانيه ب 50. خلصنا مرحله الكوندنسر دي، دخلنا بعد كده على الاكسبانشن فالف بيعمل تمدد للفريون، والفريون لما يحصل له تمدد درجه حرارته بتقل جدا او درجه برودته بتزيد جدا عشان ينفع استخدمه ابرد بيه الحاجه اللي انا عاوز ابردها. بدخل بعد كده هناك كنا بندخل على حاجه اسمها الايفابوريتور. الايفابوريتور دوت هنا بستخدمه ان انا ببرد بيه ميه بتدخل من ناحيه سخنه او من ناحيه بدرجه حراره معينه، بتخرج من الناحيه الثانيه درجه حرارتها اقل. زي ما اتفقنا ان السهم الاحمر دايما بيكون درجه الحراره اعلى، السهم الازرق او الخط الازرق بيكون درجه البروده اعلى. طيب تمام جدا. لحد دلوقتي كده مفيش اي اختلاف ما بين كده وما بين اللي اتكلمنا فيه قبل كده، غير حته ان هنا بزود الميه اللي انا ببرد بيها. طب الميه دي محتاجه بامب، فكده زاد عندك حاجتين. زاد عندك السايكل بتاعت الميه دي وبنقلها هناك عند المكان اللي عاوز ابرد بيه، بعمل ايفابوريتور تاني جوه عند المكان اللي عاوز ابرد فيه، زائد ان انا زاد عندي بامب هنا. فده كده الموضوع بشكل عام وبشكل ميكانيكا او بشكل فيزيائي. يلا بينا نتكلم على الحاجه اللي تعملها. عندي الكومبوننتس اللي في السيستم دوت التشيلر. التشيلر ده خلاص كده احنا فاهمين البروسيس بيتم فيه الفور ستيجز اللي هي الكمبريسور، بعد كده الكوندنسر، بعد كده الاكسبانشن فالف، بعد كده الايفابوريتور اللي انا باخد منه ميه ساقعه. طيب باخد الميه دي بروح بقى فين؟ بتدخل على البامب. البامب دي بتضخ لي الميه لمسافات بعيده لحد ما انا عاوز اكيف، لحد المكان اللي انا عاوز اكيفه. طيب تيجي هنا بقى نعمل ستوب كده. المكان اللي عاوز احط فيه المكيف او اللي انا هستخدم فيه الميه الساقعه دي بينقسم لحاجتين، لو المكان كبير او لو المكان صغير. طب لو المكان كبير بستخدم حاجه اسمها ايه؟ حاجه اسمها الاير هاند يونت. طيب لو المكان صغير بستخدم حاجه اسمها ايه؟ حاجه اسمها الفان كويل يونت. دي للاماكن الكبيره ودي للاماكن الصغيره. طيب برضو علشان يبقى عندك خلفيه انت كده فاهم، دي الاماكن الصغيره فالحمل بتاعها هيكون قليل، ودي الاماكن الكبيره فالحمل بتاعها هيكون كبير. فمن باب اولى ان حضرتك لما تيجي تغذي دي لازم هتراعي انك تغذيها من حاجه تشيلها تقدر تغذيها، ولما تيجي تغذي دي هتغذيها من مكان برضه مناسب ليه. تيجي بعد كده على الجانب اللي يهمنا اللي هو جانب التغذيه الكهربائيه. انت عندك احنا اتفقنا على الكومبوننتس، عندنا التشيلر والبامب والاير هاند يونت والفان كويل يونت.
التشيلر عندي بغذيها ازاي؟ بغذيها من ام دي بي، لوحه كبيره، وزي ما اتكلمنا في الفيديو الاول عن الاسباب اللي بتخلينا نغذي الحاجه اللي حمل كبير، الحاجه اللي هي حملها كبير من ام دي بي او من اس ام دي بي. تدخل بعد كده على موتور كنترول سنتر، تدخل بعد كده على ديسكونكت سويتش عشان الصيانه، تدخل بعد كده على التشيلر. البامب اللي هترفع لك الميه دي او اللي هتضخ لك الميه دي من عند التشيلر لحد ما انت عاوز توديها عند الاير هاند يونت او عند الفان كول يونت، لازم تتغذى تغذيه كبيره لان حمل البامب دي بيكون كبير. فهغذيها من ام دي بي، داخل على موتور كنترول سنتر، داخل بعد كده على ديسكونكت سويتش، داخل بعد كده على الووتر بامب. الاير هاند يونت، احنا اتفقنا ان الاير هاند يونت دي المفروض ان هي بتغذي اماكن كبيره او بتكيف اماكن واسعه. طيب عشان كده بنغذيها من ام اي دي بي، عشان كده بنغذيها من ام دي بي او من اس ام دي بي، داخل على موتور كنترول سنتر او كنترول بانل، داخل بعد كده على ديسكونكت سويتش عشان الصيانه، داخل بعد كده على الاير هاند يونت. اخر حاجه عندي الفان كويل يونت، المفروض ان هي بتكيف اماكن صغيره، عشان كده الحمل بتاعها بيكون قليل، فبغذيها من ديستريبيوشن بورد من دي بي او من اي سي بي، داخل على سيركت بريكر، داخل بعد كده على ديسكونكت سويتش، داخل على الفان كويل يونت. نلاحظ حتى الديسكونكت سويتش هنا شكله اصغر من اللي هنا. ملاحظه بس بسيطه كده، الاير هاند يونت دي هي بالظبط الميكانيزم بتاعها شبه الباكج يونت، بس لما بروح باخد الجريلات بتاع التكييف بنزل بيها تحت عند جريلة السبلاي وجريلة الريتيرن، هي نفس المبدأ بالظبط. فبستخدم هنا جريلات سبلاي وريتيرن علشان تعمل ريسايكلينج للهواء اللي انا عاوز اكيفه جوه المكان اللي انا عاوز اكيفه يعني. لحد دلوقتي كده المفروض ان احنا خلصنا التغذيه الكهربائيه واتكلمنا عن الموضوع بشكل ميكانيكي او بشكل فيزيائي يخليك تعرف تتعامل مع المعده او مع الموضوع بشكل عام. باقي بس ملحوظه بسيطه هي اللي هتفرق ما بين الاير كولينج وهتفرق ما بين الووتر كولينج. نرجع للسلايد اللي فاتت. لو لاحظنا هنا كده في السايكل دي ايه اللي كان بيتم؟ كنا بندخل هنا كده من بعد الكمبريسور، داخل على الكوندنسر، خارج على الاكسبانشن فالف، داخل على الكابوريتور، في هنا بامب بتاخد الميه توديها من ناحيه تخرجها من الناحيه الثانيه، ولا ساعه بستخدمها. ليه سميناه اير كولد؟ علشان المرحله الاولى اللي انا ببرد فيها الفريون كانت هواء، علشان كده سميناه اير كولد. طيب الهواء ده عباره عن ايه؟ عباره عن مراوح. ندخل بعد كده على السيستم الجاي اللي هو اسمه الووتر كولينج. الووتر كولينج دي مفيش اي اختلاف ما بينها وما بين الاير كولينج غير حاجه واحده بس. انا هناك كنت ببرد الهواء، انا هناك كنت ببرد الفريون بشكل ابتدائي علشان احصل منه على اعلى كفاءه، كنت ببرده بهواء. طب المشروع معايا لو كبر المفروض برضو استخدم المراوح دي؟ لا، في الحاله دي المراوح هتخسرني كهرباء كتير جدا، فبستخدم حاجه اسمها الكولينج تاور، يعني بمعنى اصح باخد الفريون ببرده بشكل ابتدائي بالميه. طب السايكل بيتم ازاي سريعا؟ باخد الفريون داخل على كومبريسور بيتضغط بيخرج من الناحيه الثانيه بدرجه حراره كبيره، داخل بعد كده على مرحله الكوندنسر. الكوندنسر هنا بستخدم الميه بستخدمها هنا علشان تبرد لي الفريون بشكل ابتدائي، فبتدخل على الفريون من هنا كده، التيوبس بتاعت الفريون ماشيه جوه الميه دي بعمل لها ريسايكلينج هي كمان، فبتخرج من الناحيه الثانيه ميه سخنه شويه، بتدخل على الكولينج تاور، بيحصل لها تبريد طبيعي في الكولينج تاور دوت، تخرج من الناحيه الثانيه بدرجه حراره اقل، وهكذا. اذا الميه ماشيه في سايكل لوحدها كده علشان تبرد الفريون، والفريون ماشي في سايكل لوحده كده علشان استخدمه في تبريد الميه اللي لها سايكل ثالثه لوحدها جايه كده. فنمشي مع الموضوع واحده بواحده. الكمبريسور داخل على الكوندنسر، داخل على الاكسبانشن فالف، داخل على الايفابوريتور، وهكذا. السايكل بتاعت الفريون كده، السايكل بتاعت الميه اللي ببرد بها الفريون ماشيه كده، التيوبس بتاعت الفريون ماشيه جوه الميه دي، الميه ماشيه كده رايحه تعدي على التيوبس بتاعت الفريون، رايحه تبرد نفسها بنفسها تاني في الكولينج تاور. اخر حاجه السايكل الثالثه اللي هي بتاعت البامب اللي بتاخد الميه اللي هي متسقعه بالفريون، ماشيه كده، الميه داخله من هنا، داخله على الفريون، خارجه من الناحيه الثانيه ميه ساقعه، رايحه هناك لحد اليوزر او لحد الفان كول يونت او لحد الاير هاند يونت علشان ابرد بيها المكان اللي عاوز ابرده او اكيفه. كده الموضوع ان شاء الله واضح ما فيهوش مشاكل. كده اتكلمنا عن الموضوع بشكل عام يخليك تعرف تتعامل، واللي يهمك هو التغذيه الكهربائيه. تيجي نشوف الكومبوننتس عشان نعرف التغذيه الكهربائيه تبقى جايه ازاي. انت زاد عندك هنا في الكومبوننتس حاجه اسمها الكولينج تاور، هناك ما كانش فيه كولينج تاور، كان هناك المراوح اللي بتبرد الفريون بشكل مبدئي. في حاجه ثانيه عندك التشيلر، دي اللي بيتم فيها الفور ستيجز، البروسيس بتاعت التكييف نفسه. بعد كده عندك البامبز اللي هتاخد لك الميه دي تضخها لك لحد يا اما الفان كويل يونت يا اما الاير هاند يونت. فكده زاد عندك الكولينج تاور. الكولينج تاور هنا زاد، مش معنى كده ان هو زاد وبس، لا ده زاد ومعاه بامب كمان هتعمل ريسايكلينج للميه اللي هي بتبرد الفريون بشكل ابتدائي. تيجي بقى نشوف التغذيه الكهربائيه، وده الجانب اللي يهمنا، الكتريكال فيدنج
اول حاجه التشيلر زي ما اتفقنا خلاص بيتغذى من ام دي بي، داخل على موتور كنترول سنتر، داخل على ديسكونكت سويتش، داخل بعد كده على التشيلر. وعرفنا السبب ان انا بستخدم دي ايه والسبب ان انا بستخدم دي ايه. بعد كده البامب اللي بتعمل ريسايكلينج للميه اللي بتتبرد عن طريق الفريون عشان استخدمها عند المكان اللي عاوز اكيفه، بتتغذى من ام دي بي، داخل على موتور كنترول سنتر، داخل بعد كده على ديسكونكت سويتش، داخل على البامب. بعد كده عندي الاير هاند يونت، واتفقنا ان الاير هاند يونت دي بتستخدم في الاماكن الواسعه الكبيره، فعشان كده حملها كبير، فتتغذى من ام دي بي او من اس ام دي بي، داخل على موتور كنترول سنتر، داخل على ديسكونكت سويتش عشان الصيانه، داخل بعد كده على الاير هاند يونت. وزي ما اتفقنا ان الفان كويل يونت للاماكن الصغيره، فبغذيها من دي بي، داخل على سيركت بريكر، داخل على ديسكونكت سويتش، داخل على الفان كويل يونت. وزي ما اتفقنا ان الاير هاند يونت الميكانيزم اللي هي شغاله بيه نفس الميكانيزم بتاع جريلة السبلاي وجريلة الريتيرن في الباكج يونت. احنا اتفقنا ان في التشيلد ووتر سيستم في الووتر كولينج اتفقنا ان احنا في عندنا حاجه بتبرد الفريون بشكل ابتدائي غير المراوح اللي هي كانت الميه، واتفقنا ان الميه دي محتاجه بامب علشان تعمل ريسايكلينج للميه دي وتدخلها الكولينج تاور وترجعها تاني. فاكيد البامب دي محتاجه تغذيه كهربائيه، فتتغذى من ام دي بي، داخل على موتور كنترول سنتر، داخل على ديسكونكت سويتش، داخل على الكولينج تاور، المفروض يقصد بيه البامب اللي هتعمل ريسايكلينج للميه. بكده نكون غطينا كل الموضوع من ناحيه التغذيه الكهربائيه ومن ناحيه المعلومات اللي تهمك عشان تتعامل مع الموضوع بشكل عام. طيب لو جينا نعمل فلاش باك سريع كده على الحاجات اللي خدناها لحد دلوقتي، اتكلمنا ان في حاجه اسمها تشيلد ووتر سيستم، والتشيلد ووتر سيستم منقسم لثلاث حاجات، حاجه اسمها الاير كولينج وحاجه اسمها الووتر كولينج. الاير كولينج دي بستخدم فيها الهواء كوسيله تبريد ابتدائيه للفريون. بعد كده باخد الميه اللي انا بردتها عن طريق الفريون بوديها هناك عند اليوزر عشان يبرد المكان اللي عاوز يبرده. الحاجه الثانيه اللي اتكلمنا في التشيلد ووتر سيستم الووتر كولينج، وعرفنا ان الفريون هنا بتبرد بشكل ابتدائي عن طريق الميه، والميه دي بتدخل في كولينج تاور عن طريق البامب اللي بتعمل ريسايكلينج الميه دي. لحد دلوقتي كده بقى لو جيت بقى تصمم مشروع او تنفذ مشروع، بس المشروع كبير قوي زي قريه سياحيه مثلا او كده، المفروض ان حضرتك دلوقتي هتستخدم نظام كانك عامل محطه مركزيه للتكييف علشان تغطي القريه السياحيه دي كلها، كانك عامل خدمه تكييف للقريه دي. فالموضوع بيتم ازاي؟ الموضوع بيتم انك بتستخدم التشيلد ووتر سيستم، ما ينفعش يستخدم اي سيستم تاني لانه مش هينفع يغطي الموضوع. ليه؟ احنا اتفقنا ان التشيلد ووتر سيستم بينقل الميه لمسافات بعيده وهي متبرده، اي حاجه غير التشيلد ووتر سيستم بتنقل فريون، فعلشان كده ما كانش ينفع، لان الفريون لو اتنقل مسافات بعيده هيحصل لوسز. طيب زي ما اتفقنا المشروع كبير، ما ينفعش يستخدم تشيلد ووتر سيستم ولا اير كولينج ولا ووتر كولينج. انت هتستخدم ووتر كولينج بس بصوره مكبره شويه، هتعمل تجمع لعدد من التشيلرات في منطقه معينه وتاخد منها بقى توزع الميه الساقعه على الاماكن دي. فيلا نشوف الموضوع عامل ازاي. الحاجه دي بنسميها ديستريكت كولينج. الديستريكت كولينج دي زي ما اتفقنا ما هي الا تجمع تشيلرات في مكان معين عشان يبدا يغذي القريه السياحيه كلها ويبدا يغذي المنطقه كلها، او الادمن بيلدينجز مثلا او ايا يكن محتاج تغطي مكان كبير، فبتستخدم السيستم دوت وبتستخدم فيه تشيلد ووتر سيستم ووتر كولينج. ما ينفعش تستخدم الاير كولينج لان الموضوع هنا كبر، فما ينفعش معاك الاير كولينج علشان المراوح هتحتاج تغذيه كهربائيه كبيره جدا، واتفقنا ان المراوح تغذيه المراوح بالنسبه لتغذيه الكولينج تاور بنسبة 1:5 أو بنسبة 2:10، فمش من المنطق إنك تدخل نفسك في تكلفة كهربية حضرتك في غنى عنها، فبتستخدم الووتر كولينج في السيستم بتاع الديستريكت كولينج. برضو علشان الموضوع ممكن يكون كبير جدا فبنستخدم حاجتين، يا إما ميديوم فولتج يا إما لو فولتج. يعني في ديستريكت كولينج سيستم إما يكون ميديوم يا إما يكون لو. طيب تعال نبص كده على الموضوع بشكل سريع. ده كده كأنه المحطة بتاعت التشيلد ووتر سيستم بتاعت الديستريكت كولينج، خارج منها بميه ساقعه في مواسير زرقاء رايح تغذي كل الاماكن دي المفروض ان فيها بقى الاير هاند يونت او الفان كول يونت او حتى فيها وحدات صغيره بتاع التكييف، خارج من البيوت دي راجع بميه سخنه، راجع تاني عند التشيلد او عند التجمع بتاع التشيلرز اللي هنا اللي هيعمل ريسايكلينج للميه السخنه دي ويرجعها ميه ساقعه تاني زي ما احنا شايفين بالظبط كده. الحاجات اللي ممكن اليوزرز اللي ممكن يستخدموا الحاجه دي الاند يوزر، زي مثلا الهاوسز، زي مثلا الاندستريال بيلدينجز او اي حاجه شبه كده. كده المفروض غطينا الموضوع بشكل عام. تعال نشوف الكومبوننتس بتاعت الموضوع. زي ما اتفقنا ان انت شغال هنا بتشيلد ووتر سيستم ووتر كولينج، فعندك الكولينج تاور، عندك التشيلرز او التجمع بقى اللي هيكون عباره عن اكتر من تشيلر جنب بعض. بعد كده عندك البامب اللي هتضخ لك الميه من عند التشيلر دي موديها عند اليوزرز ايا يكن مين هو اليوزر دوت. بعد كده داخل بالميه الساقعه دي رايح على فان كول يونت او رايح على اير هاند يونت، واتفقنا ان الفان كول يونت دي للاماكن الصغيره والاير هاند يونت دي للاماكن الكبيره. في حاجه بس بسيطه، البامب دي
لما تروح تودي الميه الساقعه عند اليوزر، المفروض الميه دي محتاجه حاجه ترجعها تاني، ففي حاجه اسمها برايمري بامب وفي حاجه اسمها سكندري بامب علشان تاخد الميه وترجعها، لان المسافات هنا بعيده مش زي الحاجات اللي فاتت. تيجي بقى نتكلم عن التغذيه الكهربائيه للموضوع، وده اللي يهمنا اكتر. لو اتكلمنا عن المشروع كبير جدا فمحتاج حضرتك تغذيه بميديوم فولتج. الميديوم فولتج هنا هيكون كام؟ حضرتك هنا تستخدم ترانسفورمر من نوع معين بيحولك من ميديوم فولتج لميديوم فولتج. احنا متفقين ان الميديوم فولتج عندنا سواء 11 او 22، المرحله الاخيره اللي هي قبل التوزيع مباشره يا اما 11 يا اما 22، فحضرتك بتاخد ال 11 او 22 بتخفضهم ل 3.3 كيلو فولت او 6.6 كيلو فولت. الموضوع بيتم على ايه؟ الموضوع بيتم على اساس ايه؟ بيتم على اساس المشروع بتاعك هيستدعي انك بتستخدم كام كيلو فولت في الموضوع. طيب حضرتك ده الترانسفورمر ده بتصممه سبيشالي للموضوع ولا اصلا في حاجه ستاندرد متصممه لكده؟ لا، المفروض ان في حاجات الاتش باك كلها لو ميديوم فولتج معروف ان في ترانسفورمرز من نوع معين، يا اما بيحول ل 6.6 او ل 3.3، مش بيتصمم له حاجه سبيشال يعني. تيجي بقى نمشي مع التغذيه الكهربائيه ستيب باي ستيب. اول حاجه عشان حضرتك بتستخدم ميديوم فولتج تو ميديوم فولتج، فبتدخل من الرينج مين يونت، والرينج مين يونت دي عشان تضمن لك ان في تو سورسز او تو فيدرز داخلين على رينج مين يونت، عشان لو في مصدر قطع الثاني يفضل يفيد او يغذي. داخل من الرينج مين يونت داخل بعد كده على الميديوم فولتج تو ميديوم فولتج ترانسفورمر، وزي ما اتفقنا هو بيحول من الميديوم فولتج رايح ل 6.6 او 3.3، داخل بعد كده على ميديوم فولتج سويتش جير، داخل على ما يكافئ موتور كنترول سنتر، داخل بعد كده على الموتور كنترول سنتر اللي بيكون موجود فيه السوفت ستارتر كوسيله بدء، علشان التشيلر دي المفروض ان حملها كبير جدا فمش هينفع معاها ستار دلتا او الحاجات الصغيره دي، فلازم تستخدم لها طريقه بدء من نوع سوفت ستارتر. داخل بعد كده على التشيلر. طيب لو حضرتك بقى هتستخدم نظام اللو فولتج في الديستريكت كولينج، المفروض ان الحمل هنا هيكون او المشروع مش هيكون بالضخامه اللي كانت في الميديوم فولتج، فحضرتك هتستخدم رينج مين يونت زي ما اتفقنا انك بتضمن لك مصدرين للتغذيه، داخل على ميديوم فولتج تو لو فولتج ترانسفورمر، داخل على مين ديستريبيوشن بورد، داخل بعد كده على السوفت ستارتر او الموتور كنترول سنتر، داخل بعد كده على ديسكونكت سويتش للصيانه، داخل بعد كده على اللو فولتج تشيلر. كده احنا اتكلمنا عن الميديوم فولتج واللو فولتج تشيلر في نظام الديستريكت كولينج. باقي ايه بقى كده في السيستم الكومبوننتس بتاعتنا؟ باقي كده البامب اللي هتبدا تضخ الميه الساقعه اللي خرجت من التشيلر دي توديها عند اليوزر، والبامب اللي هتبدا ترجعها تاني. ففي الميديوم فولتج المفروض ان الحمل كبير، هنستخدم رينج مين يونت داخل على ميديوم فولتج تو ميديوم فولتج ترانسفورمر، داخل على ميديوم فولتج سويتش جير، داخل على طريقه البدء بتاعتك اللي هي سوفت ستارتر اللي احنا بنسميها موتور كنترول سنتر البانل دي، داخل بعد كده على ميديوم فولتج بامبس. طيب لو احنا هنتكلم بقى في نظام اللو فولتج، البامب هيبقى شكلها عامل ازاي؟ التغذيه الكهربائيه داخل من رينج من يونت، داخل على ميديوم فولتج تو لو فولتج ترانسفورمر، داخل على ام دي بي، داخل على لو فولتج موتور كنترول سنتر، داخل بعد كده على ديسكونكت سويتش، خارج رايح تغذي اللو فولتج بامب. احنا كده تقريبا غذينا الموضوع كله، باقي بس الكولينج تاور. الكولينج تاور بنستخدم معاه ام دي بي داخل على موتور كنترول سنتر، داخل على ديسكونكت سويتش، رايح بعد كده على الكولينج تاور. بكده نكون غطينا التغذيه الكهربائيه للموضوع ككل. باقي اخر حاجه بس اللي هي الفان كويل يونت والاير هاند يونت والبامب اللي هتبدا تعمل ريسايكلينج للميه تاني، اللي هي اسمها السكندري بامب اللي احنا اتكلمنا عنها، عشان تاخد الميه سخنه ترجعها تاني عند محطات التشيلر اللي عندي. بكده يكون خلاص الموضوع اتغطى كله. بس باقي نعمل فلاش باك سريع جدا على الاير كونديشننج ككل. اتفقنا ان الموضوع بينقسم لقسمين بشكل رئيسي، حاجه اسمها دي اكس سيستم وحاجه اسمها تشيلد ووتر سيستم. الدي اكس سيستم معناها دايركت اكسشينج سيستم، باخد الفريون دايركت على طول ابرد بيه الهواء او اكيف بيه المكان اللي انا محتاج اكيفه. طيب في التشيلد ووتر سيستم لا، انا باخد وسيط، الوسيط ده هو الميه، والموضوع بيكون له سبب ان الفريون لو مشي مسافات بعيده بيحصل له لوسز، فعشان كده انا بستخدم الميه، لان احتفاظ الميه بدرجه برودتها اكبر من احتفاظ الفريون بدرجه برودته. طيب الدي اكس سيستم كان بينقسم لثلاث حاجات، حاجه اسمها سبليت يونت، حاجه اسمها الباكج يونت، حاجه اسمها الفي ار اف. سبليت يونت زي ما اتفقنا وحده خارجيه ووحده داخليه. الوحده الخارجيه موجود فيها الكمبريسور، موجود فيها الكوندنسر، موجود فيها الاكسبانشن فالف، والوحده الداخليه موجود فيها الايفابوريتور اللي بيخبط الهواء من ناحيه يخرجه من الناحيه الثانيه هواء ساقع. الباكج يونت كانت متكونه من حاجتين وكانت بتستخدم للاماكن الواسعه الكبيره زي المولات مثلا. الوحده الخارجيه الباكج يونت موجوده على الروف، موجود فيها الفور كومبوننتس اللي هي الكمبريسور والكوندنسر والاكسبانشن فالف والايفابوريتور. كنت بدخل بقى جوه على المكان اللي محتاج اكيفه، موجود فيه جريله السبلاي وجريله الريتيرن،
واللي كان بينتقل هنا هو الهواء، بعمل له ريسايكلينج عن طريق جريد سبلاي وجريد ريتيرن. الفي ار اف كانت شبه السبليت يونت، بس الفرق ان هنا كان في تجمع للوحدات الخارجيه كبير بحيث يشيل المشروع، والابلكيشن اللي كنت بستخدمه هنا عباره عن حاجه فيها غرف كتير جدا ومحتاجه اكيفها كلها. فموجود فوق على الروف موجود اليونت او التجمع بتاع اليونتس دي اللي هي موجود فيها الكمبريسور، موجود فيها الكوندنسر، موجود فيها الاكسبانشن فالف، داخل بعد كده رايح خارج بالفريون في تيوبز رايح على كل الغرف اللي عندي، ببدا اغذي كل غرفه بفريون ساقع، والفريون ده بيدخل على مرحله الايفابوريتور، بخبط فيه الهواء من ناحيه يخرج من الناحيه الثانيه هواء ساقع. خلاص كده الموضوع بتاع ديكسي سيستم خلص. ندخل نعمل فلاش باك سريع على تشيلد ووتر سيستم. اتفقنا ان هو منقسم لقسمين، الكتريكال وحاجه ميكانيكال، فهنتكلم عن الالكتريكال بس. الالكتريكال ده كان منقسم لثلاث حاجات، حاجه اسمها الاير كولينج، حاجه اسمها الووتر كولينج، حاجه اسمها الديستريكت كولينج. الاير كولينج زي ما اتفقنا نفس السايكل او نفس الكونسبت بالظبط بتاع التكييف بتاع السبليت يونت او المبدا الاساسي اللي اتكلمنا عنه في اول سلايد هناك في الفيديو الاول. الفرق الوحيد هنا باخد الفريون ببرد بيه ميه علشان درجه احتفاظ الميه اكبر، وهنا ببرد الفريون بشكل ابتدائي بالهواء علشان كده سميناه اير كولينج. طيب الووتر كولينج نفس المبدأ بالظبط، بس هنا ببرد الفريون بشكل ابتدائي بالووتر، بس نفس الموضوع بالظبط. الديستريكت كولينج ما هو الا ووتر كولد، بس الموضوع بيكون على اوسع شويه، وممكن يبقى ميديوم فولتج وممكن يبقى لو فولتج على حسب المشروع بتاعي يكون كبير قد ايه. بكده يكون موضوع الاير كونديشننج في بارت 1 في الاتش فاك غطيناه كله الحمد لله. يا رب تكونوا استفدتوا فيه، وان شاء الله دلوقتي هندخل نكمل الفنتيليشن. الفنتيليشن دي يعني التهويه، فيلا بينا نبدا نشوف الفنتيليشن دي بتتكلم عن ايه وايه اقسامها وايه التغذيه الكهربائيه بتاعتها. طيب لو جينا دلوقتي نتكلم عن الجنرال فنتيليشن اللي هي الجزء الثاني من الاتش فاك، هنلاقيها منقسمه لاربع حاجات رئيسيه، او هنتكلم في الجزء دوت عن اربع حاجات رئيسيه. حاجه اسمها البيزمنت فنتيليشن، حاجه اسمها الكيتشن فنتيليشن، حاجه اسمها التويلت فنتيليشن، اخر حاجه هنتكلم عن حاجه اسمها الفاير سيناريو. دي لو لا قدر الله حصل حريق مثلا، ايه هو الاكشن اللي ممكن اخده عن طريق المراوح او الفنتيليشن بمعنى اصح. فيلا بينا نبدا بالجزء الاول اللي هو البيزمنت فنتيليشن. هنلاقي عندنا شويه حاجات كده، حاجه اسمها الاكزوست فان، حاجه اسمها الجيت فان، حاجه اسمها الفريش اير، حاجه اسمها السموك فان، حاجه اسمها البيرج فان. طب يعني ايه كل حاجه من دي؟ طيب الاكزوست فان دي معناها اللي هو بمعنى اصح كده الشفاط، حاجه بتاخد الهواء من جوه بتخرجه بره. الجيت فان دي حاجه بتكون موجوده اكتر في الانفاق او البيزمنت، دي بتعمل ريسايكلينج للهواء علشان الموضوع بيكون تحت مغلق، فلازم تعمل ريسايكلينج للهواء عشان الموضوع ما يحصلش فيه مشاكل. الفريش اير دي لو جينا اتكلمنا عن التكييف حضرتك لو انت بتكيف مكان معين، المفروض دلوقتي المكان ده مغلق، يعني اللي بيحصل له ريسايكلينج هو الهواء اللي موجود جوه المكان وبس. طيب لو افترضنا مثلا وكان الابلكيشن دوت في ناس كتير جدا، او المكان دوت في ناس كتير جدا 200 شخص مثلا او اكتر، هل من الطبيعي انك تفضل تعمل ريسايكلينج للهواء الموجود جوه وبس؟ طيب دلوقتي نسبه الاكسجين المفروض تقل، فعلشان نتفادى النقطه دي بنعمل ايه؟ بنجيب حاجه اسمها الفريش اير. الفريش اير دي بتكون بالظبط بتسحب هواء من بره، بتدخله على الايفابوريتور او بتدخله على المكيف بشكل عام. الهواء اللي جاي من بره دوت درجه حرارته معينه داخل على تكييف، سواء كان ميه ساقعه او سواء كان ايفابوريتور. طيب امتى يكون ميه ساقعه وامتى يكون ايفابوريتور؟ يكون ميه ساقعه لو كانت تشيلد ووتر سيستم، ويكون داخل على ايفابوريتور لو كان النظام اللي عندك في الدي اكس سيستم. لو ركزنا هنلاقي في الدي اكس سيستم بيكون الموضوع اكتر شويه، لان هنا هيكون محتاج تكييف كامل، لكن في التشيلد ووتر سيستم هو جاست ان هو جاي له ميه ساقعه. يعني ايه برضه؟ يعني الفريش اير دي لو انت موجود في الدي اكس سيستم هتلاقي ان الحمل بتاعك كبير لانك محتاج تكييف كامل يغطي الحته دي، لكن في التشيلد ووتر سيستم هتلاقي الموضوع حمل قليل علشان هو جاست ان هي جاي لها ميه ساقعه، وهي بتخبط الهواء ده في الميه الساقعه بس مش اكتر من كده. ده هيفرق معاك في التغذيه الكهربائيه، وزي ما اتفقنا احنا بنفهم المعلومه علشان تعرف التغذيه الكهربائيه كان ايه سببها اصلا. هنيجي نتكلم بعد كده عن السموك فان. السموك فان دي لو انت لا قدر الله مثلا عندك حريق، انت محتاج تسحب الدخان الموجود جوه عندك في المكان اللي حصل فيه حريق لبره. طيب حد هيقول مثلا انت مع الاكزوست فان دي بتعمل شفط او سحب للهواء الموجود في المكان، ايه الفرق بين السموك فان وايه الفرق بين الاكزوست فان؟ الفرق ما بينهم ان السموك فان دي سرعتها دبل او تريبل او فورس مثلا من سرعه الشفاط العادي او الاكزوست فان، علشان تقدر تشيل الدخان الموجود في المكان باقصى سرعه. طب البيرج فان دي اخر حاجه هنتكلم عنها في الجزء دوت. البيرج فان دي عباره عن ايه؟ البيرج فان دي عباره عن لو حضرتك عندك مثلا فاير فايتنج سيستم، لو عندك نظام مقاومه حريق او اطفاء حريق، تطفي بماده معينه اسمها FM200. الماده دي بتكون تقيله على الهواء ان هو يشيلها، فالبيرج فان دي هي مروحه بتساعد الماده ان هي تنتشر في المكان لان الهواء مش قادر يشيلها، فهي بتساعد ان هي بتنشر او بتعمل انتشار للماده دي اللي بتطفي بيها على بعد اطول علشان الهواء ما يقدرش يشيل الماده دي.
ده كده كان بشكل عام البيزمنت فنتيليشن او كل العناصر الموجوده فيه اتكلمنا عنها. الجانب اللي يهمك في الموضوع هو التغذيه الكهربائيه. الاكزوست فان دي بتتغذى من ايه؟ بتتغذى من دي بي داخل بعد كده على ديسكونكت سويتش، داخل بعد كده على حاجه بتتحكم في السرعه بتاعت المروحه، داخل بعد كده على الاكزوست فان نفسها. طب الجيت فان بتتغذى من ايه؟ بتتغذى من دي بي داخل بعد كده برضو على ديسكونكت سويتش، داخل على حاجه بتتحكم في السرعه، داخل بعد كده على الجيت فان. طيب لو عندك مثلا زي ما اتفقنا الفريش اير، احنا قلنا الفريش اير دي ممكن تكون حاجتين، ممكن تكون بتكيف عن طريق ميه ساقعه، او ممكن تكون بتكيف عن طريق فريون، سواء كانت دي اكس سيستم او تشيلد ووتر سيستم. فهتلاحظ انها بتتغذى من ام دي بي او من اس ام دي بي، داخل بعد كده على موتور كنترول سنتر، داخل بعد كده على ديسكونكت سويتش للصيانه، داخل بعد كده على الفريش اير. بكده تكون خلصت الجزء الاول في الفنتيليشن اللي هو البيزمنت فنتيليشن. ندخل بعد كده على الكيتشن فنتيليشن. كلنا كده شفنا الراجل بتاع المطابخ، او مثلا لو شفت حد اللي هو بيشوي مثلا كفته او كباب او حاجات شبه كده، بيبقى عامل مدخنه كده وبيبقى عامل نظام جريلات او حاجات كده زي مواسير صاج مضلعه بيسحب عن طريقها الدخان الموجود في المكان او الريحه، يطردها بره عن طريق شفاطات، عن طريق مراوح كده بيشغلها بديسكونكت جنبه، يشفط الهواء الموجود في المكان عشان يقلل الريحه الموجوده في المكان يعني. وفي نفس الوقت المفروض ان هو يجيله ناتشرال اير، المفروض ان هو يجيله هواء من بره علشان يعمل ريسايكلينج للهواء. فالريسايكلينج اللي بيتم دوت بيتم عن طريق حاجتين، يا اما الهواء بيجي ناتشرال يا اما بيجي فورسد، يعني بمعنى اصح لا بيجي من فتحات التهويه الموجوده بدون اي تدخل، يا اما بيجي عن طريق مراوح، وده معنى كلمه فورسد. بكده نكون غطينا تقريبا الجنرال فنتيليشن في الكيتشن فنتيليشن. ندخل بعد كده على التويلت فنتيليشن، وده الجزء الثالث في الفنتيليشن. هنلاحظ ان كل التويلتس يكون فيها شفاطات. طيب الشفاطات دي ممكن تكون عامله ازاي؟ ممكن يكون في سنترال اكزوست فان اللي هو دوت بيبقى موجود على الروف، بيعمل كانه كده شفاط مركزي متوزع على كل التويلتس اللي عندك، بيسحب منها الهواء. او ممكن يكون حاجات بسيطه اكزوست فان بسيطه موجوده عندك في التويلت اللي عندك. هنلاحظ بس حاجه مهمه في المطابخ والحمامات، الملحوظه دي مهمه جدا، في حاجه اسمها البوزيتيف اند نيجاتيف فنتيليشن. طيب يعني ايه بوزيتيف فنتيليشن ويعني ايه نيجاتيف فنتيليشن؟ نيجاتيف فنتيليشن معناها ان انا بخلي الغرفه اللي عندي بسحب منها الهواء اخرجه بره، ده كده معناها نيجاتيف فنتيليشن. طيب بوزيتيف فنتيليشن معناها ايه؟ معناها ان انا بجيب الهواء من بره ادخله المكان الموجود عندي. طب الموضوع ده بيتم ازاي؟ بيتم فين؟ بيتم في التويلتس وبيتم في الكيتشنز. طيب ليه؟ علشان اخد الريحه ما اخليهاش تطلع على الاماكن اللي هي في جوه المكان، لا انا باخد الريحه دي او باخد الهواء دوت اطلعه بره خالص. فبعمل حاجه اسمها نيجاتيف فنتيليشن في الكيتشن وفي التويلت، وبره الكيتشن او التويلت في الاماكن المجاوره ليه بعمل بوزيتيف فنتيليشن، بمعنى ان بعمل ضخ للهواء عن طريق اي حاجه مجاوره للكيتشن او للتويلت عشان تدخل الهواء جوه المطبخ والحمام. وفي المطبخ والحمام نفسه باخد الهواء اللي موجوده فيهم بخرجها بره. ده كده معناه بوزيتيف ومعنى نيجاتيف فنتيليشن. بكده نكون غطينا الثلاث اجزاء اللي هي البيزمنت فنتيليشن والكيتشن فنتيليشن والتويلت فنتيليشن، واتكلمنا عن البوزيتيف والنيجاتيف فنتيليشن وقلنا معنى كل حاجه فيها. التغذيه الكهربيه عندنا الاكزوست فان بتتغذى من دي بي، داخل بعد كده على حاجه بتتحكم في التشغيل. احنا بيبقى عندنا في الشفاطات العاديه بيكون عندك مثلا ممكن يكون حبل كده بتشده تغير اتجاه الدوران بتاع الشفاط، ممكن يشتغل فريش وممكن يشتغل اكزوست على حسب. فاحنا هنا عندنا زرار اللي بيشغل الاكزوست فان دي. بعد كده عندك لو هنتكلم عن سيلينج اكزوست فان بتاخد من دي بي، داخل بعد كده على جانكشن بوكس، داخل بعد كده على السويتش بتاع التحكم، داخل بعد كده على الاكزوست اللي عندك. بعد كده لو داخل على سنترال اكزوست المفروض ان حضرتك بتغذيه من اس ام دي بي، داخل على موتور كنترول سنتر، داخل على ديسكونكت عشان الصيانه، وداخل بعد كده على السنترال اكزوست. بكده نكون غطينا الثلاث اجزاء الاولانيين في الفنتيليشن. اخر حاجه عندنا اتكلمنا عنها، قلنا لو لا قدر الله حصل عندك حريق معين فالمفروض ان في اكشن بيتاخد عن طريق الفنتيليشن، بغض النظر تماما بقى عن ان مثلا هتطفي الغاز ايه او هتستخدم ميه ولا لا، ده لسه موضوع هنتكلم عنه. انا بتكلم في الفنتيليشن ايه الاكشن اللي ممكن يتاخد عن طريق الفنتيليشن لو لا قدر الله حصل حريق. ففي حاجه اسمها الفاير سيناريوز فنتيليشن. الموضوع بيتم ازاي؟ لو افترضنا مثلا ان في حصل عندك حريق في الدور الدور الثاني مثلا، ده الدور الثالث وده الدور الاول. المفروض حضرتك انك مش عاوز الدخان بتاع الحريق يدخل الدور اللي فوق ولا ينزل الدور اللي تحت. هو بطبيعه الحال الدخان بيتصاعد لفوق،
بس انت بتكون في السيف سايد وبتعمل الاكشن اللي احنا هنتكلم عنه دلوقتي. اول حاجه بتعمل شفط للدخان دوت عن طريق الاكزوست فان. بس هي في الحاله دي مش بتكون اكزوست فان، بتكون سموك فان. ليه؟ لان السرعه بتاعه السموك فان بتكون ضعف او 3 اضعاف او 4 اضعاف الشفاط العادي او الاكزوست فان. طيب انا كده خرجت الدخان، بس في عندك مشكله، الدور اللي فوق والدور اللي تحت ممكن يسحبوا الدخان دوت. هو بطبيعه الحال الدخان بيطلع لفوق، بس احنا بنخلينا في السيف سايد اكتر ونأمن الدور اللي فوق والدور اللي تحت. فبتعمل ايه؟ بتعمل ان حضرتك بتعمل حاجه زي البوزيتيف فنتيليشن، بتملى الدور دوت اللي هو فوق الحريق واللي تحت الحريق، بتملاهم بالهواء عن طريق حاجه اسمها البريشرايزد فان. البريشرايزد فان دي بتعمل ايه؟ بتعمل تضغيط للهواء اللي فوق واللي تحت الدور اللي فيه الحريق علشان ما يستوعبش اي دخان او اي حاجه تدخل له من بره. حد هيقول طب ما دلوقتي الدخان خارج كده رايح، طب ما هو يدخل من هنا. المفروض اصلا ان مسار الشافت بتاع الدخان دوت منفصل تماما او بعيد تماما عن المكان اللي بيدخل هواء عشان يعمل تضغيط للهواء دوت، فدي ما فيهاش اي مشكله. طيب ده كده حاجه بتحصل اول ما يحصل حريق. لو حضرتك عندك حاجه اسمها البي ام اس اللي هي البيلدينج مانجمنت سيستم، حاجه كده بتبقى زي نظام بيتحكم في المبنى كله عن طريق مونيتورز وعن طريق قراءات وعن طريق كنترول بيكون متبرمج بطريقه معينه ان لو حصل اي اكشن في الزون رقم كذا اعمل رياكشن كذا، فالموضوع بيكون متبرمج وما فيهوش اي مشكله. كذلك برضو لو حصل حريق في مكان معين في نفس الدور مثلا، المفروض ان في حاجه اسمها سلم الهروب. سلم الهروب دوت بيكون مصمم بناء على عدد الاشخاص اللي بيكونوا موجودين في المبنى، وله ستاندر كده في التصميم، حاجات احنا مش هنتكلم عنها دلوقتي ولا هي اصلا السكوب بتاعنا، فهنتكلم بس عن الحاجه اللي تهمنا في الموضوع اللي هو الفنتيليشن. ايه دور الفنتيليشن في السلم بتاع الهروب؟ نفس الكونسبت بالظبط، انت حضرتك هتعمل تضغيط للهواء الموجود في السلم بتاع الهروب علشان ما يستوعبش او ما يقبلش اي دخان جاي له من اي مكان، علشان السلم دوت هو المنفذ الوحيد للهروب في حاله حدوث حريق لا قدر الله. فبيحصل ايه؟ البريشرايزد فان برضه بتضغط الهواء في السلم بتاع الهروب علشان ما يستوعبش اي نوع من الدخان. لحد دلوقتي كده فهمنا الموضوع بشكل عام، ناقص لنا بس التغذيه الكهربائيه، وبرضه في ملحوظتين مهمين هنقولهم في الفنتيليشن، وبكده نكون خلصنا الفنتيليشن كلها. التغذيه الكهربائيه حضرتك عندك البريشرايزد فان. البريشرايزد فان دي بتتغذى من امرجنسي سورس، ما ينفعش خالص تتغذى من مصدر عادي، بس علشان في حاله الحريق ما ينفعش اي فولت يحصل او اي حاجه تحصل لا قدر الله، عشان دي تعتبر كارثه، فتتغذى من امرجنسي سورس. داخل بعد كده على كنترول بانل، داخل بعد كده على البريشرايزد فان اللي هي بتعمل تضغيط للهواء الموجود عشان ما يستوعبش اي سموك داخل من ناحيه الحريق. نلاحظ بقى اول ملحوظه عندنا هنا، ما ينفعش تستخدم ديسكونكت سويتش، علشان لا قدر الله ممكن اي حد يكون فاصل وقت الصيانه، الموضوع مثلا ممكن ما يكونش حد واخد باله ويفصله، فيحصل اختناق للناس اللي ماشيه على السلم، لان الاكشن هنا ما تمش بالطريقه المفروض تتم. ندخل بعد كده على حاجه على السموك فان، ندخل بعد كده على تغذيه السموك فان اللي هي بتعمل سحب او شفط للدخان الموجود في الدور اللي فيه الحريق، واتفقنا ان هي السرعه بتاعتها بتكون 3 أو 4 اضعاف لسرعه الاكزوست العاديه، فبتتغذى برضو من امرجنسي سورس. داخل بعد كده على كنترول بانل، داخل بعد كده على السموك فان، واتفقنا برضو ان مفيش ديسكونكت سويتش لنفس السبب اللي احنا لسه قايلينه. اخر حاجه هنتكلم عنها، اي حمل عند حضرتك لايف سيفتي لود، فالمفروض انك بتغذيه بحاجه اسمها فاير ريزيستنس كيبل من النوع لو سموك زيرو هالوجين، علشان ما يحصلش حرق للواير دوت ويحصل اي مشكله في حاله حدوث اي طارئ مثلا. فبتتلاشى الموضوع انك بتغذي الحاجات دي كلها بحاجه اسمها الفاير ريزيستنس كيبل. بكده ان شاء الله نكون خلصنا الفنتيليشن وخلصنا الاير كونديشننج، يعني الاتش فاك كده كله خلص، اللي هو بارت 1 من السيشن بتاع النهارده ان شاء الله. نعمل فلاش باك سريع. اتكلمنا عن الاير كونديشننج، اتكلمنا عن الدي اكس سيستم بالثلاث انواع بتوعه اللي هي سبليت يونت والباكج يونت، واخر حاجه الفي ار اف، واتكلمنا عن التشيلد ووتر سيستم، اتكلمنا عن الاير كولينج، واتكلمنا عن الووتر كولينج، واتكلمنا عن الديستريكت كولينج، واخر حاجه اتكلمنا عنها الفنتيليشن، واتكلمنا عن البيزمنت فنتيليشن، واتكلمنا عن التويليت فنتيليشن، واتكلمنا عن الكيتشن فنتيليشن، وقلنا يعني ايه بوزيتيف ونيجاتيف فنتيليشن، وقلنا يعني ايه فاير سيناريو فنتيليشن اللي بتتم، واتكلمنا عن الفرق ما بين الفان بتاعه السموك والفان بتاعه الاكزوست العاديه، ووضحنا الفرق ما بينهم، وقلنا ان ما ينفعش هنا في الفنتيليشن في حاله حدوث حريق يكون في ديسكونكت، واتكلمنا عن نوع الكيبل او نوع الواير المفروض يكون مستخدم في اللايف سيفتي لود. بكده نكون خلصنا الجزء الاول. ان شاء الله ندخل بعد كده على حاجه اسمها الفاير فايتنج سيستم في الفيديو الجاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.